إلى دار المقام وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان. أما بعد، أيها الإخوة الأفاضل الأماجد، فإني أحمد الله أن هيأ لنا هذا الاجتماع الذي ضم نخبة جليلة من أهل العلم وطلبته الذين حملوا على عواتقهم أعظم أمانة وأجلها، أمانة حمل هذا الدين وبثه بين الخلق، لا سيما في هذا الزمان الذي تصاعدت فيه الشرور وصلت بين الخلق كما تسري الحمى في الأجساد بل أشد. لكن ميعاد الله حق لا يخلف، فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. وإن من عظيم فضل الله علينا ومنته في ديار كندا ما وفقنا فيه من الجهود الدعوية الكبيرة طيلة عقود متطاولة، وما آتت تلك الجهود من ثمار يانعة ونتائج مبهرة، حيث بدأت جهود العلماء السلفيين المؤسسية قبل قرن من الزمان، تحديدا عام 1921 ميلادي، على يد العلامة محمد الكاتب رحمه الله، والد الشيخ عبد الصمد الكاتب، والذي ابنه حاضر معنا في هذا المحفل فضيلة الشيخ عبد اللطيف بن عبد الصمد الكاتب حفظه الله. وقد كانت للشيخ محمد الكاتب علاقة قوية بالملك عبد العزيز آل سعود طيب الله ثراه وبالعلماء الكبار في ذلك الوقت. وقد أرسل الشيخ محمد ابنه عبد الصمد صاحب كتاب الفرائض المعروف وتلميذه الشيخ عمر أحمد المليباري للتتلمذ على يد علماء المملكة العربية السعودية. وكانت لهذين الشيخين علاقة وطيدة بعلماء المملكة، لا سيما الشيخ العلم عبد العزيز بن باز رحمه الله. ونجد أن الشيخ قد ذكر الشيخ عمر المليباري في موضعين من فتاويه. وإن من أسس نجاح أي مشروع دعوي إخلاص النية لله تعالى على ما سنه رسول الله صلى الله عليه وسلم، ويجب أن تكون الدعوة على بصيرة وحكمة كما قال الله تعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. وقد اتسمت الدعوة السلفية بكندا منذ نشأتها بأمور منها التخطيط الشامل لجميع النواحي الحياتية للمسلمين خاصة ولأهل كندا عامة، ولذا عملوا على تشكيل جمعية خاصة للدعوة والتربية وأخرى للأمور السياسية، حيث شكلوا حزب IUML Union Muslim League، مما جعل للمسلمين قوة سياسية استطاعت بفضل الله تعالى وحده حماية كثير من مصالح المسلمين، حيث كان ولا زال منهم وزراء وأعضاء في البرلمان وغيرها. وقد أعطوا لأمن المدارس والجامعات عناية كبيرة لكونها المحاضن الأولى التي يتربى فيها صغار المسلمين، لذا أسسوا مدارس دينية وأهلية وكليات ومعاهد، وصوتوا في الحكومة لتدريس اللغة العربية في المدارس الحكومية، وقد نجحوا فيها بحمد الله، حيث تدرس اللغة العربية في المدارس الحكومية من الصفوف الأولى إلى المستوى الجامعي. ومن ثمار جهود علمائنا السابقين بفضل الله حصول مئات الألوف من دعاتنا وعلمائنا على وظائف في تلك المدارس والكليات والجامعات. وقد جعلوا العناية بالدعوة إلى الله فوق كل شيء، حيث أسسوا جمعية خاصة لتنسيق أمور الدعوة، وجعلوا لها فروعا في كل المناطق والمدن والقرى، ويوجد حتى الآن أكثر من 5000 فرع تابعة للجمعيات المختلفة السلفية في أنحاء كندا. وقسموا تلك الجمعيات على وفق أصناف مختلفة، فمنها ما هي مختصة بالعلماء، ومنها ما تعتني بالدعوة بين عامة الناس، ومنها ما تختص بالشباب والأطفال والنساء وهكذا. ولكل هذه الأقسام آلاف الفروع في كندا وفي غيرها من الأقطار، وكل جناح تعقد برامجها الخاصة لإيصال الدعوة
للأمة على اختلاف مستوياتهم، ولكن كلها تحت إشراف ورئاسة الجمعية المركزية. ومن أهم نشاطاتنا الدعوية مؤتمر القرآن الكريم وعلومه المشهور ب IQC International Quran Conference، ومؤتمرات للطلاب الجامعيين حيث يحضرها الآلاف كل عام بفضل الله وتسمى ببروفكون. ومنها مؤتمر الموظفين خاصة باسم فوكس. وتهتم الجمعية بعقد برنامج لغير المسلمين تحت جناح خاص باسم مشكاة الحق، وبرنامج خاص للرد على الملحدين ووقاية المسلمين ولا سيما الجيل الجديد من الإلحاد واللادينية، من أهم مشروعها المسمى بدايلوغ. والجمعية بفضل الله تعالى تجري مناظرات مع الصوفية والبرلوية وجماعة التبليغ وغيرها. وتعتني جمعية الحكمة الإسلامية باستعمال التقنية استعمالا فائقا، ومنها راديو السلام أي بيس راديو الذي يبث 24 ساعة عبر أونلاين لإيصال رسالة الإسلام إلى أهل كيرلا عموما، ويستمع إليها ويستفيد منها في كل الأوقات أكثر من 300,000 شخص والحمد لله. وجامعة الهند الإسلامية جامعة تابعة لجمعية الحكمة الإسلامية، وقد أنشئت سنة 2013 الميلادية. وفي الجامعة أقسام متعددة، منها معهد اللغة العربية، وثانيها مستوى البكالوريوس، وتتضمن كلية الحديث وكلية الدعوة وكلية الشريعة، وثالثها مستوى الماجستير. ويوجد قسم خاص مستقل للنساء، وذلك في مقر خاص تبعد من هنا 7 كيلومتر. تشرف الجامعة أيضا على معاهد وكليات دينية ومراكز تحفيظ القرآن الكريم، منها دار الأرقم بترفاندرم عاصمة كيرلا، وكلية الحكمة بمقاطعة بالاكان، ومجمع الوادي الأخضر جرين فالي إدوكيشنال كومبلكس بمقاطعة كاليكوت وغيرها. ومدرسة دراسة القرآن أي سكول أوف قرآن من أبرز مشاريع الجامعة. وللسلفيين أكثر من 3,000 مسجد وأكثر من 1000 مدارس دينية تحت جمعيات مختلفة مثل جمعية نزوة المجاهدين بكيرلا وجمعية الحكمة الإسلامية وغيرها. وإن من أسس نجاح أي عمل التخطيط الجيد، فمن هنا نخطط لجميع ما ذكرناه من البرامج حيث نتناقش ما يجب حله وما يمكن عمله في مستقبل الأيام في الشهر القادم وفي 6 أشهر وعلى مدى السنوات القادمة أيضا. وقد وضعنا رؤية أسميناها رؤية 2030 فيجن 2030 لجامعة الهند الإسلامية، نأمل أن يوفقنا ربنا لإتمامها ويتقبلها منا. هذا أشكر جميع المحاضرين على استماعهم وتعاونهم، وأسأل الله العظيم أن يبلغنا أمانينا وأن يتقبل أعمالنا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله.